وياك ما رجع كذب هذا شي كل الصعب، وياك ما رجع كذب هذا شي كل الصعب. قبل لا تحكي حب القديم نسيتك اني، القديم نسيتك اني، القديم نسيتك اني، القديم نسيتك اني. مساء الخير جمهور بي ان تي في. هذا اول عمل اخراجي حسام السلمان، واول مره انا اخرج الفنان عمر سعد. فيديو كليب شقد قديم، مو الفيديو كليب قديم، هي عنوان الفيديو كليب شقد قديم. وانتاج في ان تي في. عده لوكيشنات طبعا بهذا الفيديو كليب. انا طلعت الطبيعه، اعتمدت على الطبيعه. اخذنا من دهوك الجبل، واخذنا من دهوك البستان الذبلان، يعني ملائم كلمات الاغنيه. واخذنا بحر، واخذنا راح ناخذ اللوكيشن اللي جاي صحراء وبيها تلول رمليه، وبعد عندنا تصوير ليلي. وان شاء الله يا رب النجاح، وان شاء الله العمل يعجبكم. تحياتي من الكادر ام في برودكشن. تحياتي لمدير التصوير هافرينج، والمصور المبدع فراس، وتحياتي يوسف إضاءة، وتحياتي لباقي الشباب، وتحياتي للماكير بشار. شكرا لكم، وياكم عمر يحكي لكم عن الكليب وتفاصيله. تحياتي لمشاهدي قناة فين وكل القائمين على قناة فين. تحياتي للكادر اللي موجود اليوم ويانا. يعني اختصر لكم بنبذة مختصرة عن الأغنية. التقينا قبل ما يقارب العام أو أكثر من عام بعمل كان من إنتاج مشترك الحقيقة بين قناة أغانينا وقناة فين. كانت عنوان الأغنية شو سوي لك. كان أخويا وحبيب قلبي حسام السلمان كان مدير الإنتاج، وخبرة حسام السلمان شجعتني إنه أتعامل وياه بهذا العمل الجديد. هذا العمل الجديد من كلمات شاعر شاب الحقيقة عماد طالب، والحان النجم العراقي المبدع اخوي وحبيبي قيس هشام. الاغنيه عنوانها شقد قديم نسيتك اني. تعرفون فتره طويله يعني العراقي كان مجبر انه يصور خارج العراق للظروف السياسيه اللي تمر بها البلد، ولكن الحمد لله شمالنا الحبيب ثري بهذا ما شاء الله هالمناطق، يعني هذه المناظر الجميله وهي الاجواء اللي سبحانك ربي عليها. يعني الحمد لله والشكر انها موجوده بشمالنا الحبيب. ارتين انه يكون التصوير بهذه المناطق الجميله. حسام السلمان تعب ويانا، وبعدنا لحد الان ما مخلصين التصوير. جاي تشوفون احنا يعني تشوفون الان في منتصف النهار، احنا طالعين من الصبح، كادر كله ويانا تعبان. شكرا لكل من ساهم ويانا يعني بانتاج هذا العمل، وشكرا لكل شخص حتى لو كان يعني بكلمه طيبه ساندنا. شكرا لكم وشكرا لجهودكم وشكرا للمصور وشكرا لحضرتك. عمر سعد. وياك ما رجع كذب هذا شي كل الصعب، وياك ما رجع كذب هذا شي كل الصعب. قبل لا تحكي حب